بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرین، قرآن کریم کی سورت نمبر 4 سورہ نساء جو ہم سبقاً پڑھ رہے ہیں، سورہ نساء اس کا رکوع نمبر 17 ہم نے شروع کرنا ہے. 16 رکوع ہم نے مکمل کر لیے ہیں. یہاں سے رکوع نمبر 17 شروع ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولولا فضل اللہ فضل اللہ علیک ورحمته لہمت طائفۃ منہم. ان لفظوں کو غور سے سنیے. لہمت اس میم کو اس طوا کے ساتھ ملائیں گے اور موٹا کر کے پڑھیں گے. لہمت طائفہ لہمت طائفہ تم منہم طائفہ طائفۃ منہم ان یضلوک وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرون
وما يضرونك من شيء ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوا. यहां पे जब वक्फ करेंगे तो काफ को साकिन कर देंगे। युदिल्लूक वमा युदिल्लूना वमा युदिल्लून इल्ला أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم यहां पे गुन्ना करेंगे। मा लम तकुन तालम वकान फضलुल्लाह عليك عظيما عليك عظيما وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما لا خير
في كثير من نجواهم في كثير را को मीम के साथ मिलाएंगे في كثير من نجواهم من نجواهم إلا من أمر إلا من أمر بصدقة أو معروف أو معروف أو إصلاح بين الناس أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه فسوف نؤتيه فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول ये कौफ दो मरतबा है, दोनों मरतबा इसको मोटा करना है। क़िर रसूला, आवाज जो है गले से निकलेगी यानी कलकला। क़िर रसूला वमन युशाक़िक़िर रसूला मिन बादी मा तबय्यना लहुल हुदा वयत्तबिअ गैर सबीलिल मुअमिनीन
غير سبيل المؤمنين سبيل المؤمنين نظله ما تولى ونصلح جهنم وساءت مصيرا ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصلح جهنم وساءت مصيرا. नाज़रीन, सूरह निसा के 17 रुकू मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम सूरह निसा का रुकू नंबर 18 पढ़ेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप इसको अच्छे तरीके से सुनेंगे और याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन्नजुमु वश्शजरु यस्जुदान والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من